في حومة المدار الجديد كان كاين سي علال، كيآمن باللي كوكب نيبيرو داير لينا GPS وقرب يوصل. كل عشية كيطلع للسطح ومعاه تلسكوب وكيقول للناس: استعدوا، النجم الطارق غادي يطرق علينا طرق فضائي. واحد من الجيران قال: إلا طرق، واش غادي يعيط في l'interphone ولا غير يدير zoom؟ السي علال كان داير حسابات في دفتر قديم وخاط فيه أسهم ودوائر بحال خريطة كنز. قال ليهم: وعندي خبر آخر، الشمس غادي تطلع من المغرب. الحومة تسمرات. واحد قال: إيوا واخا، إلا طلعت من المغرب نوليو حنا الشرق الرسمي. داروا سهرة فوق السطوح، جابوا آتاي، تصوروا ستوريات بعنوان ليلة ظهور نيبيرو. فجأة بان ضوء قوي في السماء. واحد صرخ: ها هو جا! ولكن طلع غير قمر صناعي كيضوي وداير دورة عادية. سي علال قال: هاد غير الكشاف ديال نيبيرو. جا الفجر، الناس شدوا جهة الغرب كيتسناو المعجزة. دقيقة، جوج، واحد قال: حتى الشمس خاصها فيزا باش تبدل الاتجاه. وفي الأخير طلعت من الشرق بحال ديما. سي علال حك راسه وقال: يمكن الكون دار إعادة ضبط. واحد من الحومة جاوبه: راه غير انت اللي خاصك إعادة تشغيل. ومن ذاك النهار، إلا شي حد قال نهاية العالم قريبة، كيجاوبوه: غير صبر، سي علال باقي كيستنى الشمس دير نصف دورة وتجي من الغرب بالويفي الكوني.